خوتي هذه قناتكم أهداف المحترفين الجزائريين، ديروا abonner وفعلوا الجرس، دعمونا خوتي. السلام عليكم. أول خبر هو أن مدرب بوركينا فاسو قال في تصريح جديد: لا أظن أن المنتخب الجزائري سينتظرنا، ونعلم أنهم سيبادرون في الهجوم، ونعرف طريقة لعبهم لأنهم لم يغيروها منذ زمن طويل. سما قاع فاقوا بالماضي، معليش ما بغاش يبدلها، عنده الحق، ما كذبش، الناس قاع فاقت لنا، غير بالماضي اللي ما فاقش بروحه. خبر ثاني: اللجنة التأديبية للكاف تعاقب مدرب المنتخب التنزاني الجزائري عادل عمروش بإيقاف ل8 مباريات مع غرامة قدرها 10,000 دولار بعد تصريحاته اتجاه الاتحادية المغربية. يعني كلش مخدوم، كلش باين، البطاقة الحمراء في غير محلها، بشهادة الجمهور التنزاني الذي تعاطف مع المدرب الجزائري. نتمنى التوفيق للجزائر ضد بوركينا فاسو إن شاء الله.